السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نكملوا الديفلوبمون ليميتي على الموقع www.exomaroc.com. اليوم غادي نشوفوا ديفلوبمون ليميتي اون فوازيناج واحد النومبر ديفيرون زيرو كيخالف الزيرو. البارتيات الفايتين كاملين شفنا فوازيناج زيرو. دابا نشوفوا كيفاش اننا نكالكوليو واحد الديفلوبمون ليميتي فوازيناج واحد ولا جوج ولا ثلاثة، المهم كيخالف الزيرو. طريقه وحده وهي اننا خصنا نحولوا هاد الديفلوبمون ليميتي فوازيناج زيرو عاد نحسبوا. الوغ غنديرو اكزومبل كما كتشوفوا اكسبونونسيال اكس الديفلوبمون ديالها فوازيناج زيرو ماشي هي فوازيناج واحد، لان نخدموها نلقاوها ما كيتساواوش. الوغ هنا نديرو اوردر باش نزربيو اوردر جوج باش ما نفهموا كيفاش الطريقه وصافي. بالنسبه لاكسبونونسيال اول حاجه لي ميثود هذه ديما كتكون اش كتقول اون بوز، انت اللي كتحط اون بوز اش اش كيساوي هاد اش، ديما كتحط هادي اكس ناقص ا. الوغ فان عفوا نديرو حنايا هكا، فان اش طون زيرو الا كان اكس طون ا. ديما هاد المعادي كتحطها ديما صافي. دابا كتشوف انت شكون هو واحد، الا عطاك هنا جوج حط له هنا جوج، عطاك واحد حط له واحد. حنا قالك اون فوازيناج يعني نحطو بلاصه ا واحد صافي، يعني واحد وهنا واحد صافي. لان عندنا هنا اكس غادي يمشي لواحد، الا مشى اكس لواحد تتنا صفر، يعني ان اش كيمشي للزيرو. دابا هاد اش نقدروا نديرو ديفلوبمون ليميتي اون زيرو صافي. الوغ دابا اش نديرو؟ غنحطو اكسبونونسيال اكس اللي قالنا شحال كتساوي، خاصنا نحولوها لاكسبونونسيال اش باش نقدروا نحسبوا الديفلوبمون ليميتي ديالو. اش غنديرو؟ غنجبدو هنايا اكس شحال كتساوي، اكس شحال كتساوي غنجبدوها لهنا، يعني اش زائد واحد، شي سامبل معادله بسيطه هذه. الوغ غنعوضوها هنايا اكس شحال كتساوي اش زائد واحد، شي سامبل. العلاقه ديال الضرب هو اكس فوا اكس بحال هكا، عندك ام ان شحال كيساوي اكس ام في ان. عندنا حنا هادي يعني كتساوي هادي، يعني هادي يعني ان زائد ان، عفوا ام زائد ان، يعني كانت اكس او كاري على فوا اكس او كاري اكس اس كات، جوج زائد جوج كات، سي بيان. الوغ شحال تعطينا هنايا؟ كتساوي لنا اكسبونونسيال واحد فوا اكسبونونسيال اش، سي سامبل. العلاقه اللي درنا ديال الضرب شي تساوي. الوغ دابا يمكن نديرو ديفلوبمون ليميتي ديال اكسبونونسيال اش. اكسبونونسيال واحد ديفلوبمون ليميتي ديال هو نومبر غير عطاتنا جوج فاصله، يعني ما يمكنش نديرو ديفلوبمون ليميتي، ما كاينش شي اكس ولا شي حاجه، يعني الديفلوبمون ليميتي ديالها هو اكسبونونسيال، غتبقى اكسبونونسيال نيت، غتبقى هنا اكسبونونسيال فوا ديفلوبمون ليميتي ديال اكسبونونسيال اش اوردر دو صافي. هو هذا هنا اوردر دو، هنا حسبنا حنا بغينا نحسبو في اوردر دو، يعني اوردر دو هذا ايوا هاد البارتي هنا زائد زيرو دو اكس اوردر صافي باش نزربو شويه. الوغ عندنا اكسبونونسيال يعني ان اكسبونونسيال اش ها هو هذا اوردر، لان اش راه فوازيناج زيرو، انت فوازيناج زيرو حيت اكس كيمشي لواحد عندنا واحد ناقص واحد زيرو، يعني ان اش نقدروا نطبقوا عليه فوازيناج زيرو عادي. اكسبونونسيال اش شحال غادي يساوي لنا؟ غادي يساوي لنا واحد زائد اش زائد اش او كاري على جوج فاكتوريال زائد لا ريست ديالنا. هنا كنديرو اش او كاري، ما ديرليش اكس هنا في لا ريست صافي. الوغ سي سامبل. الوغ دابا اش غنديرو؟ غادي نحاولوا ان فين ما لقينا اش غادي نعوضوها بعدا، نحلوها بعدا شويه. يعني هذه في هذه شحال؟ اكسبونونسيال زائد اش زائد عفوا اكسبونونسيال في اش هي اش اكسبونونسيال زائد اش او كاري على جوج فاكتوريال اكسبونونسيال زائد صفر ديال اش زائد لا ريست صافي. غير نشرنا. الوغ دابا اش غنديرو؟ تبع معايا فين ما لقيتي اش، لان حنا بغينا ديفلوبمون ليميتي ديال اكسبونونسيال اكس، يعني خاصنا نلقاو بدلالات اكس، وهنا عندنا بدلالات اش. يعني غادي نجيو لهاد المعادله هادي كما كتشوف، عندنا ان اش كيساوي اكس ناقص واحد. فين ما لقيتي اش عوضها باكس ناقص واحد، يعني اكسبونونسيال اكس شحال كيساوي؟ كيساوي الاكسبونونسيال زائد اكس ناقص واحد على اكسبونونسيال زائد اكس ناقص واحد او كاري على جوج فاكتوريال اكسبونسيال زائد لا ريست ديالنا. هنايا بلاصه اش اش نديرو؟ بلاصه هاد اش غنعوضو اكس ناقص واحد لكل او كاري. هادي فين كيتخربق فيها الطالب،
كيخليها نيت اش ولا كيدير لها اكس، لا اكس ناقص واحد، لان هذا الليميت ديالو خاصو يمشي للزيرو. هادي راه كتبتها بحال هذيك ايبسيلون خاصها تمشي للزيرو، يعني ان الا كان اكس كيساوي واحد، واحد ناقص واحد صفر غادي يمشي للزيرو. سي بيان. الوغ دابا اش غنديرو؟ انا نحلوها ونشوفو شحال غتعطينا. سي سامبل. دابا بقى لو كالكول سي اكسبونونسيال زائد هادي في هادي شحال، اكس اكسبونونسيال ناقص اكسبونونسيال زائد الى حلينا هادي هي اكس او كاري اكسبونونسيال دو فاكتوريال نفرقوها ناقص جوج ناقص جوج اكس على جوج فاكتوريال فوا اكسبونونسيال ناقص واحد او كاري هي واحد، يعني عطاتنا زائد واحد يعني اكسبونونسيال على دو فاكتوريال هي زائد زيرو اكس ناقص واحد لكل او كاري. سي هادي غتمشي مع هادي، عندك جوج فاكتوريال كتساوي جوج، يعني جوج مع جوج غتمشي، غتبقى لنا ناقص اكس اكسبونونسيال غتمشي مع اكسبونونسيال غتمشي غتبقاو لنا غير هادي، يعني اكسبونونسيال اكس شحال كيساوي لنا؟ كتساوي لنا اكس او كاري على اكسبونونسيال شحال هادو فاكتوريال هي جوج نيت، الوغ ناقص زائد اكسبونونسيال على جوج كتساوي زيرو دو اكس ناقص واحد لكل او كاري. سي تري بيان. الوغ هادي سي سامبل. الوغ بالنسبه ها هي الديفلوبمون ليميت ديال اكسبونونسيال اكس، يعني ان اكسبونونسيال اكس شحال كتساوي هنايا؟ كتساوي اكسبونونسيال فواحد على جوج زيد زائد اكس او كاري اكسبونونسيال على دو، نديرو بحال هكا فوا اكسبونونسيال. صافي سي ديفلوبمون ليميتي اون بوين ا. نديرو واحد البيتيت اكزومبل اخر باش نشوفو جي دار اكس، نشوفو جي دار اكس ديفلوبمون ليميتي ديال جي دار اكس. هنايا نفس لي ميثود نفس التويشيه نخدموها، ما كاين حتى حاجه. نديرو جي دار اكس هنا، جي دار اكس اون واحد اوردر دو حتى هو. شوفو كنديرو له الوغ قلنا كيما العاده قلنا بوز اش كنحطو؟ قلنا بوز اش هادي ما كتبدلش اكس ناقص ا. شكون هو ا؟ هو واحد، يعني ان اش كيمشي للزيرو الا كان اكس كيمشي لواحد. صافي. الوغ يعني ان جذر اكس شحال غادي يساوي لنا؟ غادي يساوي لنا جبدنا هذا هنا درنا اكس شحال كتساوي اش زائد واحد، يعني جذر اش زائد واحد. سي تري بيان. الوغ دابا المشكل اللي عندنا كنديرو الديفلوبمون ليميتي ديال هادي، حيث ان اش كيمشي لهذاك. شي سامبل غادي نحولوها ل اش زائد واحد على الفا، ونخدمو الميثود اللي قلنا ديك المره فايته خاصها تحفظ ديك الميثود. شكون هي اش؟ شكون هي لاندا؟ لاندا هي واحد على جوج، واحد على جوج. سي تري بيان. الوغ ايكال شحال تساوي لنا؟ كيما العاده شحال هادي تعطينا واحد زائد الفا فوا اكس. الفا يعني الفا هي واحد على جوج على اش اللي ما شافش الدرس اللي كاين ديال هاد لي كونديسيون هادي ديال اكس ناقص واحد اس الفا. يمشي راجعو كيفاش كنحسبوا الديفلوبمون ليميتي ديالها. دايره واحد الغولاسيون خاص تكون حافظها عن ظهر قلب زائد الفا. شكون هي الفا؟ هي واحد على جوج عامل على الفا ناقص داك، يعني انها واحد على جوج ناقص واحد على اش او كاري. صافي، يعني الفا عامل على الفا ناقص واحد هي هادي فوا او كاري، يعني غادي نحبسو هنايا صافي على جوج فاكتوريال. سي بيان. الوغ زائد لا ريست ديالنا هو زيرو دو اش او كاري. سي بيان. الوغ شحال كتساوي لنا هادي ديفلوبمون ديال هادي؟ يعني كتساوي واحد زائد واحد على جوج اش زائد هادي نحسبوها عادية، واحد على جوج ناقص واحد على جوج هي هاديك، هي واحد على جوج. واحد على جوج هي واحد على ربعة، واحد على ربعة على جوج هي واحد على تمنية، هي ناقص هنا واحد على تمنية، ناقص واحد على تمنية
اش او كاري زائد لا ريست. سي سامبل. دابا اش غنديرو الميثود الاخرى؟ ما تنساليش هاد اش هادي غتعوضها باكس لان حنا بغينا جي ديال اكس، بغينا بدلاله اكس. في ماركيتي اش غتعوضها باكس؟ سي سامبل. يعني غتعطينا جي ديال اكس شحال كتساوي واحد زائد واحد على جوج على اكس ناقص واحد ناقص واحد على 8 على اكس ناقص واحد او كاري زائد زيرو دو اش او كاري. سي سامبل. صافي تبقى تنشرها وتخرج لك سي سامبل. فوالا. نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم. نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي هادي سي سامبل، انك لا ميثود الاولى هي اللي خاصك هادي ما تنساهاش، وفي التالي ما تنساش انك تعوض اش. هادو هما فين كيتنساو لو كونديسيون. بحال هنا بحال هادي نسيتها نيتها اش او كاري، راه ماشي اش او كاري، خاصك تحط بلاصه اش غتحط اكس ناقص واحد او كاري. صافي. لان بحال هاد البارتيات هادي كيشوفوها البروف، هاد اش هادي ما عوضتهاش، راه ضروري خاصك تعوضها لان حنا بغينا ديفلوبمون دي بدلاله اكس ماشي بدلاله اش راه انت اللي بوزيتيها هنا. الوغ نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم. نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي. الكل جاي ان شاء الله نكملوا الديفلوبمون لي ميدي.